لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. عالم الغيب والشهادة عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. عالم الغيب والشهادة هو الرحمن. عالم الغيب
والشهادة هو الرحمن. عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك الملك القدوس الملك القدوس ما شاء الله. السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله سبحان الله عما يشركون. سبحان الله عما يشركون. سبحان الله عما يشركون. سبحان الله عما يشركون. هو الله الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله سبحان الله عما يشركون. سبحان الله